يا حبايب قلبي، هنا بقى في شارع احمد عرابي. ما شاء الله، انا كنت مفكره ان انا هلاقي الدنيا فاضيه، لان اغلب الناس بتهتم بموضوع لبس العيد. في العيد اللي هو الفطر، العيد دون كانت الله يرحمها تقول ايه، وجدتي برضه كانوا زمان بيضحكوا علينا ويقولوا لنا ايه، العيد ده بتاع المرأة، اقلع الجديد والبس مش عارفه ايه. طبعا الناس الكبار عارفين الكلام ده. لكن فوجئت بسم الله ما شاء الله في برضه ناس اهو. يعني انتوا عارفين احنا الساعه كام دلوقتي؟ الساعه 2 بالليل ولسه المحلات اهي بسم الله ما شاء الله فاتحه. شايفين ما شاء الله الفلالين دي يا ولاد جميله قوي، بس المشكله ان انا مش هعرف اشيل لاحفادي، مشكله في شيلها. ما شاء الله كل سنه وانت طيب. انت رايحه فين بقى يا ماما امان في احمد عرابي كده؟ هقول لكم بقى رايحه فين. رايحه اجيب السوداني. الفستان ده جميل قوي، استنوا كده ما اشوف الفستان ده. الفستان ده يجي عند على قد حد كده ايه. طبعا استنوا كده، المحل ده انا اشتريت منه على فكره قبل كده. نسأل عليك قطن على فكرة، كانت قطن جميل. نقفل كده ونسأل. ايه رأيكم بقى في الأذواق دي؟ الأذواق اللي هي كام ده؟ ده صعب. ايوه ايه رأيكم بقى؟ الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. ما شاء الله الواحد بيحب يخرج في يعني الأيام دي عشان التكبيرات، تحس كده بفرح. كل عام وانتم بخير يا حبايب قلبي، ربنا يعودها علينا وعليكم بخير يا رب، اللهم امين. دلوقتي زي ما انتم عارفين ده ايه، في شارع احمد عرابي يا جماعه. رايحين نشتري اللي هي الايه، الحلويات والسوداني زي ما قلت لكم، الفول السوداني لزوجي وكده. فالصراحه المحل اللي انا اشتريت منه ده بقالي كذا سنه، بقالي حوالي 3 سنين كنت بشتري منه، لان لقيت حاجته الصراحه حلوه، احلى من المحلات اللي جنب البيت عندي. واخيرا وصلت بقى ايه المكان اللي انا عايزه اشتري منه. يا نهار ابيض يا نهار ابيض يا نهار ابيض، لا اهي ده اهو رايق. بسم الله ما شاء الله. بكام ده؟ ده بكام ده؟ 100 كيلو ب100 من ده. بصوا يا جماعه اهو، انتوا عارفين ان انا بجيب خله من هنا كل سنه. اللي هو ده على فكره تشكيله ب100. ده ب100 ما شاء الله. ايه تشكيله والله، سعره يعتبر حلو والله. ليه يا ماما؟ واخيرا بقى يا حبايب قلبي، هنا عندنا اهو ما شاء الله ده شارع ايه، شارع احمد عرابي. ده المحل بقى ما شاء الله اللي انا بقالي، شوفوا بقالي حوالي اكتر من 30 سنه. طبعا في المنطقه اللي انا كنت فيها جبت، يعني مش عايزه اقول يعني جبت حاجات مش قد كده. فبقالي كام سنه وانا صورت لكم السنه اللي فاتت. السلام عليكم، ازيك؟ كل سنه وانت طيب. انتوا عاملين السنه دي تشكيله؟ دي تشكيله يعني ايه، اقتصاديه صح؟ عشان اللي مش قادر مثلا يجيب سوداني، يجيب بونبوني،
يبقى مشكل. والله كويس قوي. اللي احنا دلوقتي في امتحانات ثانويه ومش عارف ايه، دي تعتبر ايه، حاجات اقتصاديه صح؟ انت باباك اللي صاحب المحل ما شاء الله، وانا صورت عندكم السنه اللي فاتت، حاجتكم جميله قوي. كل سنه وانت طيب. انت اسمك ايه؟ ما شاء الله. انت في سنه كام يا محمد؟ انا المفروض اقطعني عليه. ما شاء الله ما شاء الله، ربنا يصلح حالك. بصوا يا حبايب قلبي، دي تشكيله اقتصاديه. شفتوا ما شاء الله والله فيها جمال. بصوا اهو اللي هو البسكوت الشوكولاته الكوبرتينا مش معنى والسوداني. طب افتحها لي بس كده، افتح لي واحده. على فكره السوداني بتاعهم جميل قوي قوي. انا في سنه من السنين جبت سوداني من حد كده مش هقول اسمه، لقيته فيه يعني مسوس. بصوا ده على فكره ب 100 في كل حاجه. بصوا يا جماعه التسويه بتاعته في تشكيله وما شاء الله، في ما شاء الله اهو كوفرتينا البسكوت بالشوكولاته. بسم الله ما شاء الله. ندوق بقى كده بسم الله. هناخد من ده كيلو ان شاء الله، وهاخد بقى من جوه الحاجات اللي ايه اللي ولادي بيحبوها، وهناخد من ده برضه ان شاء الله. كل سنه وانت طيب. بصوا يا حبايب قلبي، بصوا يا حبايب قلبي بسم الله ما شاء الله. ما ينفعش يجي العيد وما نصورش. السلام عليكم. كل سنه وانتم طيبين. عاملين ايه يا شباب؟ كل سنه وانتم طيبين. لا احنا ما بنجيبش الزباين. بسم الله ما شاء الله. عامل ايه؟ كل سنه وانت طيب. ايه الحاجات الجميله دي؟ بسم الله ما شاء الله. تعالوا كده يا بنات عشان ما تطلعوش بتاعنا. ازيك يا حاج؟ عامل ايه يا حاج؟ كل سنه وانت طيب. انا زعلان منك. عامل ايه؟ انا زعلان منك. ليه؟ عشان في العيد الصغير صورتينا وما نزلتهاش. لا انا ما جيتش على فكره. لا لا ده كان قبلها السنه اللي قبلها، ده في رمضان بتاع رمضان. لا انت نزلتيها في رمضان اللي فات، كان معاكي ام تاج. ده هي كانت رايحه عقبال عندك. كانت رايحه عمره. برافو عليك. هقول لك انت معاك حق. هقول لك حاجه، انت عارف مين اللي خد منك؟ خد منك ب 750، وانا يومها قلت له ايه الكميه اللي انت جبتها لي دي كلها؟ الباشمهندس محمد ابني قال لي يا ماما هروح، جالك قبل الفطار، فطبعا الشباب ما لهمش في التصوير، فخلاها عندك بقى المره دي. انت طيب. بصوا يا حبايب قلبي، على فكره السنه دي زي ما وريتكم اللي هي مليانه هنا فوق. ما شاء الله ما شاء الله. والله باكل السوداني مسكر. السودانيه بصوا حاجات الصغار يا حبايب قلبي اهو. بصوا احنا هنا من عاداتنا المصريه، الست لما تولد البيبي يعني وكده، يا رب يرزق كل مشتاق. يا رب يرزقك يا فاطمه، ويرزقك يا بحر، ويرزقك يا اسمها ايه، ميادة، ويرزق يا رب كل مشتاق يا رب اللهم امين. عاداتنا هنا المصريه بناخد الحاجات دي دي بيتحطوا فيها ايه بونبوني وكده اهو، بيهاتوا بقى الاطفال والكبار. والله احنا برضك ودي برضك اهو، ده حاجات السبوع. بسم الله ما شاء الله. بس عشان ما نجيبش بس الاشخاص، انا بقول لك دولت هو معبر. انا هو مش معبر. ده اللي هو اللي بره ده المملح على فكره. في ناس ده الساده تمام، اللي هو من غير ملح. ليه؟ عشان الناس اللي هي زي ماما امان كده، اللي هم كبار السن الضغط والكلام ده كله، فما بيحبوش اللي هو المملح. لكن ده المملح بقى، اولادي بيحبوا المملح ده بقى ايه، وزي ما انتم شايفين الحبايه بسم الله ما شاء الله. وده اللب السوري بيقولوا مفيد جدا جدا، وزي ما انتم شايفين اهو بسم الله ما شاء الله. انا ما اعرفش ان هي طبعا انا ما كنتش ناويه اجي، بس سبحان الله سبحان الله قلت بقى ايه بالمره نخلص حاجات العيد ونجيب الشوكولاتات والحاجات بتاعتنا اهو. بصوا عمال احاول. عايزه ربع من دي بقى الكيكه دي.
بصوا يا حبايب قلبي، احنا ما زلنا برضه بالليل اهو، ليله العيد. المحل ده الصراحه انا ما اعرفوش، ما تعاملتش معاه، بس انا بوريكم الايه الاجواء اهو. بسم الله ما شاء الله برضه. كل الجزارين بص تلاقي حاطين اعزكم الله الاضحيه قدام المحل، وزي ما انتم شايفين برضه الاطفال فرحانه. الإضاءة دي على شكل أسد أهو، دي برضك إيه أفراح ليلة العيد. إيه رأيكم؟ أكملوا كده أسد 4 أسودة.